علاقاتك بالسعودية وبقطر وشوف زياراتك، وعندك علاقات متينة بهالدول. اي، يعني شنو اروح اقدي فلوس؟ لا، ما تقدي فلوس. بس، إيه، بس يعني لما تحكي يعني بشكل مرتب، يعني ارجوك، يعني شكل واضح وصريح. وانا صريح. صحيح عندي علاقات ويا كل يعني الكره الارضيه، بس دولتين ما عندي علاقات وياها. ما عندي علاقة ويا اسرائيل وما عندي علاقة ويا ايران. عندي علاقة ويا بعض الايرانيين، علاقة سطحية جدا. غيرهم البقية كلهم عندي علاقات قوية وياهم، من الصين وروسيا الى واشنطن ولندن وباريس. البارحة وزير خارجية بريطانيا شفته، اليوم جايني السفير الفرنسي. شنو يعني عندي علاقات بالسعودية وقطر؟ يعني ايش تقصد بيها؟ اذا توضح لي اياها حتى اجاوبك. اكو دعم. دعم شنو؟ دعم لحضرتك بالانتخابات ما يصير؟ او دعم سياسي لك او ثقة يصير لك بالعراق؟ يعني ما ادور دعم من احد. دعم شو تقصد بدعم؟ وانت دعم شوية كلمة مايعه، اذا تقصد فلوس فمن رب العباد ما اخذ فلوس، هاي اعرفها. واذا انت جاي تستفز احكي، قال دا استفز، اسال اسئلة منطقية اخي. انت العراق ما دا يمر بنكبه الان، والله انت تروح لقطر وتروح للسعوديه. يعني انا تدري صار لي اخير مرة رحت للسعودية هي من توفى الملك عبد الله رحمه الله عليه، رحت عزيتهم وطلعت. قطر مدعو اروح هسه ما قدرت اروح، اعتذرت ودزيت احد الاشخاص نيابة عني. فشنو عندك علاقة ودعم؟ شنو الدعم؟ السعودية ايش تقدر تدعم وقطر ايش تقدر تدعم؟ تحكي لي. خلينا نكون واضحين يا اخي. انا ناقل للمعلومة لك. لا، ناقل المعلومه، يعني انا اولا ما جاي عيني اخي الكريم، ما جاي لا استفزك ولا جاي مثلا او اخذ منك حكي خارج نطاق الحوار. بس انا مجرد اياد علاوي من يروح للسعودية. لا، اسال اسئلة دقيقة واسال اسئلة. اياد علاوي. تقصد دعم، احكي لي شنو تقصد بالدعم، احكي لي يعني. اكيد دعم مادي وسياسي. ماكو لا دعم مادي ولا سياسي، واحترم نفسك، واذا تسال اسئلة اسال اسئلة معقوله، مو سمعت وقلت والى اخره. شنو دازيك تستفز؟ انت ما راح استفز اني، بس انا راح احاسبك على كل كلمة راح تقولها وكل سؤال راح تساله. بس انا محترم نفسي. لا، ما محترم نفسك. سالتك سؤال. لا، انت تريد فلوس، فلوس منين جبت هذا الحكي؟ شلون جايب هذا الحكي؟ هذا بالتلفزيون دا احكي وخليه يسمعون القطريين والسعوديين، اذا ما اخذ فلوس احمر منهم. أنا.